الكود الثاني هو الكود الثاني هو كود الإي 2. إذا ظهر الكود الإي 2 هذا يدل على وجود عدم توصيل الماء. أيضا ممكن نفس الإجراء المتخذ بغسالة الملابس يتخذ بغسالة الأطباق، وهي التأكد من مصدر الماء أو التأكد من سلامة أنبوب صوتة التوصيل أو توليد الماء، أو تنظيف الفلتر الماء الموجود ظهر أو أسفل ظهر الغسالة أو الفاز. مجرد أنه سحب الفلتر وتنظيفه بفرشاة لو كان في فرشاة أسنان مثلا، ومن ثم إعادته مرة ثانية وسوف يتم إزالة الإي 2. الكود الثالث هو إي 3. أيضا الإي 3 يدل على عدم تصريف الماء. أيضا ممكن التأكد من سلامة الغسالة، وذلك عن طريق فتح الباب بهذا الشكل، ومن ثم نقوم بسحب السدة السفلى، وكذلك هناك فلتر بهذا الشكل. هذا هو الفلتر الموجود بهذا الشكل. مجرد انه فرغ الفلتر بعكس عقارب الساعة وسحبه بهذا الشكل، هذا هو الفلتر الموجود. التأكد لو كان هناك أي شوائب أو أوساخ أو بكتيريا أو أي أمور أخرى موجودة في هذا الفلتر بعد غسله على المغسلة مثلا، ممكن تنظيف الفلتر الصافون يعني بهذا الشكل. وكذلك عدم وجود أي شوائب أخرى موجودة داخل هذا التجويف. بعد تنظيف التام بهذا الفلتر نقوم بهذا الشكل. أيضا بعد تأكد من الفلتر نقوم بفرغه فرغة بسيطة باتجاه عقارب الساعة، سوف يقوم بإقفال هذا الفلتر. كود آخر أيضا كود هو الإي 4. الإي 4 هو يدل على عطل في حساس درجة الحرارة، وبهذه الحالة يجب على الزبون أن يتصل بأقرب مركز صيانة لغرض تصليح هذه وبشكل بسيط إن شاء الله. وكذلك هناك كود يسمى كود إي 5، وهذا يدل على وجود فائض في الماء. أيضا قد يكون هناك سبب بالسنسر أو الحساس، أو تكون هناك بالطوافة هناك خلل، أو أمور أخرى بسيطة. أيضا ممكن يتصل بأقرب مركز صيانة لغسالات اليونيفا. وكذلك هناك كود آخر الذي هو كود إي 6. إي 6 هو كود يدل على تسريب الماء. هناك ليك في داخل الغسالة. هذا الليك قد يؤدي إلى عطل باقي الأجزاء الغسالة، فيجب مباشرة إطفاء الغسالة والاتصال بأقرب مركز صيانة موجود. وكذلك كود إضافة إلى الكود الأخير اللي هو كود 7، وهو أيضا هناك خلل يدل على وجود خلل في أجزاء المسؤولة على تسخين الماء، بحيث يكون تسخين غير طبيعي وفي خلل الغسالة والبرنامج لم يعمل بشكل صحيح. أيضا ممكن يجب الاتصال في أقرب مركز صيانة لغسالات اليونيفا. وشكرا لإصغائكم، وأتمنى أن يكون هذا الفيديو قد أوصل الفكرة لحضراتكم، وشكرا لإصغائكم.